جيب اثنين. لا جيبي ثاني. شو لا؟ هجم رافائيل على البنات ليشحطهم من الغرفة، ولكن هالشي ما وقفهم يرجعوا مرة تانية. وقام محمد سعد وهو وعم يجرب يشحط الصبايا، خطرت براسه فكرة. يلا وهيك وعيوا الشباب، ويوم جديد ابتدى بالأكاديمية. قوموا يلا يلا قوموا قوموا قوموا. نحن صحينا لحالنا. يلا قوموا بدنا نشاط، قوموا يلا.